سيدي، ما تقول لي شنو طرقعتك ويا الليل هكذا تحبه؟ ليش عريف شلتاغ؟ العفو سيدي، شاشو كل جولاتك التفقدية بالليل، شني تخاف لا تطقك الشمس؟ ابرش؟ عريف شلتاغ، الليل يفيد الشرطي والحرامي. ها؟ شلون سيدي؟ الحرام وين؟ الشرطة وين؟ لا عريفي، يشابهون. شلون بالله شنشول؟ سيدي، اثنيناتهم يتختلون. مضبوط مضبوط. ها، صدق سيدي؟ اي. هسه طبعاً. كون القاله اولاد الشرطة شنشول كله مضبوط. اي طبعا. شو هذا ولد الشرطي ابني انا، وهذا الشبل من هذا الاسد، هذا شنشول انا ارضعته لبان السلك من صقره. اي سيدي، انا عريف الوالد ما مخلي شيء ما معلمني. حتى ذيك الليله شفته علينا 30 تفاح. وهاي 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 هاو هاو وهاي وهاي، عمي يعرفها، الزلمه يعرفها، 30 تفاق، 30 صخام، 30 لطام، لا تغنبل، ابوك ما غنبل هيك. اي والله. ما علينا سيدي، هسه احنا بهالليل الاكشر هذا وين مولين؟ بعدين تعرف، تعالوا وراي.